السلام عليكم. شوفوا خاوتنا، هذه عندي عامين وانا نهضر عليها. والله ربي يحاسبكم ان شاء الله. جميع واحد راه شاد المسؤولية تاعها وما خداش قرار باش يشوف كيفاش يتكفلوا بها، parce que يعرفوا حالتها في بومرداس. شوفوا، برد يا برد، شتا يا شتا، 1er janvier 2024، وانا نهضرت عليها من 2021 وانا نهضر عليها. ويعرفوا حالتها في ولاية بومرداس، la DAS تعرف حالتها. علاه مسكينه طالقينها هكذا ودايرين لها هكذا؟ شوف تمرميد كحل، واش راهي دير هنا مسكينه في البرد هذا والشتا؟ حتى كيما نقولوا يأذوها وحوش البشريه، باش كش ما يصرى لها تبداو تقولوا على ما بلغتوش ومنا. بلغنا كاع، سمعوا بها كاع ولاية بومرداس. عيب عليكم والله غير. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم اللي راكم تعذبوا فيها هكذا، parce que تعرفوا حالتها في بومرداس مليح. وحالتها انايا ما نبغيش نهضرها في الفيسبوك لانه الامور ماشي شخصية تاعهم، بصح تعرفوا حالتها، تعرفوا تقدروا تعاونوها وتقدروا ديروا لها كل حاجه. وربي يهديكم.